خلص لهون لبقى تتصل. اف لك شو بكم عم ضلكم تخانقوا؟ لك اتركيه وحياتك لتلاقي البديل. لك كيفك؟ ما بدك تباركي لي؟ لقيته للبديل. لك يا سلام، هاي الاخبار الحلوة. وينه وينه؟ فرجينا يا. لك وين راح فكرك انت؟ قصدي على بديل الرخام. نحن عند مجموعة شيخ ديب اخوان، مختصين ببدائل العشب والخشب والرخام. وبديل الخشب متوفر بكتير الوان وبقياسين 12 و16. وبديل شرائح البلاستيك كمان متوفر عنده بكتير نقشات. وبديل العشب الجداري متوفر بكتير الوان ومقاسه 60 ب 40. بالاضافة للحجر الطبيعي وبينحتوا لكم اياه بالشكل اللي بدكم اياه. اما بديل الرخام متوفر باكثر من لون. واذا حابة يكون بيتك ملكي فاطباق الفوم موجودة عندهم بكثير من النقشات. بديل الخشب سعر القطعة $6، بديل الرخام ارتفاع 290 بعرض 120 وسعره بس $20، واطباق الفوم سعر الطبق $1.25. ومجموعة شيخ ديب اخوان مختصين بالتصاميم الهندسية والاكساءات الداخلية والخارجية. واذا حابين تعرفوا باقي الاسعار حطوا لنا نقطة.